أسعد الله أوقاتكم أحبتنا المشاهدين، وحلقة جديدة من خلاص الطبيعة، وهذه عودة مع الخبير الدولي الأستاذ صلاح الحسيني. حياك الله أستاذ صلاح. اهلا وسهلا يا مرحبا. طبعا اليوم أستاذ صلاح نريد نتحدث عن مواضيع عديدة، لكن راح نبدأها بأهم المواضيع اللي هي التهاب اللوزتين، اللي كما يذكر وإلى الآن لم يؤكد أنه لها دور فعال في الروماتيزم الرثوي. نريد نعرف من حضرتك يا ترى أنه دورها أساسي في هذا المرض، وهل وصل الطب البديل إلى علاج حقيقي لهذا المرض؟ اهلا وسهلا بكل مشاهدي قناه ديار. عفوا، التهاب اللوزتين هو التهاب الغدد نعم. اللي تسترسل للمفاصل، التهاب بعيد الامعاء، وتخزن ابسز اللي هو جراح الابسز. نعم. وهذا يسوي تاثير مباشر، ومستقبل اذا ترك يسوي روماتيزم اللي هو روماتويد رثوي والتهاب مفاصل، وهو هذا جهاز مناعي بحد ذاته. نعم. فعلى المصابين بالتهاب اللوزتين المراجعه واستعمال الانتبايوتيك لهذه الجراحات الابسز، نعم. والتخلص منها، لانه اطالتها تاثر تاثير مباشر وتاثير ضار جدا على المفاصل وعلى الاي اس ار بالاحرى. نعم. والروماتيزم الرثوي او المفصلي او الدموي. لكنه الان الطب التكميلي وطب الاعشاب وصل الى خلطات عشبيه، نعم. خلطات زيتيه لالتهاب هذا الابسس وهذه اللوزتين للقضاء عليها تماما. طيب. وعندنا حالات فيديوهات ان شاء الله، حالات شفاء اذا سعنا الوقت نعرضها ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. طبعا ذكر احبتنا المشاهدين ارقام الهواتف موجوده اسفل الشاشه من اجل التواصل مع الدكتور ضمن البرنامج، او تقدرون ايضا تتواصلون مع الدكتور خارج البرنامج. ونذكر ايضا المكان اللي عندنا اتصال هاتفي. عفوا. الو. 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 يا مرحبا، اهلا، تفضل. الو. اني اسمعني، يا ريت توطي لي تفضل. صوت التلفزيون وتسمعني من سماعه الهاتف. قطع عندنا الاتصال. إذا نذكر مرة أخرى مشاهدينا الأحبة، المركز للأعشاب لطب الأعشاب متواجد في منطقة بغداد الجديدة، شارع الصالونات، قرب أفران الفراشة. نعود وياك دكتور مرة أخرى. نريد نتحدث عن موضوع مهم، موضوع السمنة. نلاحظ أن هنالك الكثير من المنتجات العالمية أيضا والمحلية، لكن النجاح، نسبة النجاح تكون ضئيلة مع أنه كثرة الشركات بشكل ملحوظ. نعم. يا ترى هل هنالك لديكم علاج يكون صحيح وعلاج بضمان، أو حالات علاج تكون موجودة؟ احنا لاحظنا عندكم أيضا فيديوهات لحالات علاج، الحمد لله، يعني نلاحظ أنه فرق كبير في الوزن. عفوا. نعم. انا اخوك الخبير الدولي، اقدم نفسي للمشاهدين الكرام. نعم. الخبير الدولي صلاح الحكام الحسني، اختصاص في مستخلصات الاعشاب وكيمياء النباتات، علوم بيولوجيا، جامعه بغداد، ومستشار في صناعه مواد التجميل. نعم. السمنه لازم ان تعرف اصلا منين جت السمنه. هل هو اختلال هرمونات؟ هل هو يعني شهوه الطعام، اثاره شهوه الطعام، اكل نعم. زياده يعني؟ اولا ما نبدي بتحليل تي اس اتش، ونشوف تحليل الغده الدرقيه والغدد الاخرى الصماء اللي هي نعم. مسؤوله عن السمنه، اللي هي ترسل هرمونات السمنه، والتاكد من هذا المجال وهذه الوظيفه. وبعدها نبدا نشتغل بمسائل علميه بحيث ما تكون مواد مسهله ولا مواد مضره اكثر من اللازم. نعم. احنا وصلنا الى ناتج نحافه بضمان وكفاله طبيه علميه من 8 الى 10 كيلو شهريا بدون اسهالات، بضمان مكفول طبيا في مركز الطب البديل اللي هو في بغداد الجديده، شارع الصالونات، مجاور مع جامعه الفراشه. اللي يريد يستفسر من هذا المنطق نعم. يتصل بي مباشر بعد البرنامج او رساله مفصله وانا اجاوبه ان شاء الله تعالى على اي اتصال وعلى اي استشاره طبيه. نعم. بنفس الوقت احنا عندنا فيديوهات تنزيل وزن كثيره جدا بسلامه. عندنا احد الاخوات اللي هي مدحت ابراهيم، ميعاد ابراهيم، نعم. احد موظفين صحه دياله، كان عندها وزن كل الزائد، الان تتمتع بصحه جيده، وعندنا فيديو لها ان شاء الله تعالى نعرضه اذا سعنا الوقت. زين. عندنا فيديوهات للناصريه والبصره
عندنا فيديوهات في بغداد تنحيف اوزان عاليه جدا، كانت هاي 128 130 140، الان نزلت 90 بعدد وجبات من الاعشاب الطبيه بمسائل علميه وفق تحاليل وتاكيدات طبيه حتى نصل الى المطلوب ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. اما زياده الوزن المفرطه اللي هي عن طريق الغدد، يجب نظام الغدد والعمل على وظائف الغدد بصوره صحيحه حتى يتم تنزيل الوزن ان شاء الله تعالى. طيب دكتور، اصحاب السمنه المفرطه او العالم، يعني 3/4 العالم يعانون من مساله المفاصل، والى الان لا يوجد علاج صحيح او علاج يشفي المريض بشكل كامل بشكل تام. هذه المشكله يواجه منها صاحب السمنه، اللي العمل ماله يتطلب انه يكون واقف اكثر من المده اللي المفروض انه يوقف بها وبعدها يرتاح. عفوا استاذ كرار. نعم دكتور. السمنه لها دور فعال في التهاب المفاصل والسوفان. السمنه نعم لها دور فعال في الفقرات القطنيه اللي هي الأولى والثانية والثالثة، ولها دور فعال في التهاب المفاصل والكواحل الحركية. نعم. لكل كاحل مفصلي. أسباب السوفان، احنا أكدنا على تنزيل السمنة لأنه حتى تنقذ الجسم أنت من السوفان. عندنا اتصال هاتفي دكتور. الو تفضل. عيني حول. اهلا وسهلا بك يا قلبي، بس يا ريت تنصي لي صوت التلفزيون تسمع لي من الهاتف. انت حاليا بالجو مع الدكتور صلاح. زين قلبي اريد العنوان الكامل. نعم تفضل. اريد العنوان الكامل. العنوان الكامل، عنوان في بغداد جديدة، شارع الصالونات قرب افران الفراشة. مشكور يا قلبي. وايضا العنوان راح تلقاه اسفل الشاشة مع ارقام الهواتف، تقدر تتواصل مع الدكتور بعد ان ينتهي البرنامج. مشكور عيوني. الو قطع الاتصال. نعم يا دكتور. العنوان خلي يسمعنا المشاهد الكريم. نعم. بغداد جديدة بجوار أفران الفراشة، شارع الصالونات، مركز الطب البديل. أرقامنا نعم. أسفل الشاشة. أرقامي يعني 0770 970 4888 0780 32 99 542. الواتساب 0780 19 16 190. مستعدين لإجابة أي متصل حتى بعد البرنامج أو أي استشارة أو أي رسالة لأي حالة مرضية، احنا نجاوب عليها إن شاء الله ونتصل بها. طيب أحبتنا المشاهدين، خلونا نشوف إحدى حالات الشفاء خلال هذا المقطع وبعدها نعود وياكم. اراجع الدكتور صلاح الحسني هاي المره الثانيه. المره الاولى ثاني وجبه علاج، عندي 6 حصوات، يعني اي علاج ما فاد الهن، قالوا الا عمليه يلا. الحمد لله ما احس بالالام يعني، وهسه ماخذ الوجبه الثانيه وان شاء الله انا طريقي للشفاء يعني، والله شاهد. انا سبب جيتي عندي جار وصديقي عنده الغده الدرقيه 11 سنه نهائيا تشتغل يعني، حتى وصلت مرحله انه راد يتوفى. فراجع الدكتور ورا اسبوعين الله شاهد يسولف لي يقول لي ضياء الفحوصات كلها نورمال طبيعيه. قال يعني انا ما صدقت، والحمد لله والشكر يعني صار سبب انه انا اجي اراجع. اهلا وسهلا بكم يا مرحبا. راجعني الاخ ضياء، وكان الاخ ابو محمد وياه عنده غده درقيه كلش متبحره كانت. انطيته علاج الغده الدرقيه بفضل الله تعالى. الان التحاليل تقرا كلها طبيعي. راجعني الاخ ضياء قال لي انا عندي 6 حصوات وعندي ارتفاع باليوريا شويه متعب والام ما انام بالليل. ودكتور انا راجعت هواي اطباء، فقلت له ابشر خير ان شاء الله. الان ضياء طريق الشفاء الحمد لله، وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هيثم جاسم محمد البياتي من محافظه دياله قضاء الخرالص. اعاني من صدفيه القيحيه مده صار لي 23 سنه انا مصاب بها. ما خليت يعني ما راجعت احسن دكاتره بالموصل، دياله، بغداد، كربلاء، وانواع العلاجات استخدمت حتى العلاجات الكيميائيه وما فاد، الى انه وصفوا لي الدكتور الخبير الدولي دكتور صلاح الحكام الحسني. الحمد لله والشكر. الدكتور من جيت يمه انطاني العلاج وقال لي مده 3 اشهر وان شاء الله
الصدفيه تختفي عندك، والحمد لله والشكر واني تشافيت. واني اشكر الدكتور صلاح الحكامل الحسني على الشفاء الحمد لله. موافق ان شاء الله هيثم ان شاء الله. الله يسلمك. موافق ان شاء الله تعالى. إذا رجعنا وياكم أحبتنا المشاهدين بعد ما شفنا هذا المقطع، ونذكر مرة ثانية أنه أرقام الهواتف راح تكون موجودة أسفل الشاشة، تقدرون أن تتصلون الآن، وأيضا بعد البرنامج تقدرون تتصلون ويجاوبكم الأستاذ طبعا من أجل أي استفسار. ونذكر بعناويننا في بغداد الجديدة، شارع الصالونات قرب أفران الفراشة. دكتور، الطب التكميلي بعد اعتراف يعني مركز الصحة العالمي بعد أن اعترف بالطب التكميلي هو مكمل للطب التقليدي. نعم. اكو مشاكل كثيرة ومن أهمها هي الدوالي. العالم كله يعاني من هذه المشكلة. يا ترى نعم. إلى أين وصل الطب التكميلي بهذا الموضوع؟ وصلتوا إلى علاج شافي لهذا المرض؟ نعم. دوالي الساقين او هي الدوالي بشكل عام هو تجلط دموي نعم. في الاورده العميقه. نعم. الاورده السطحيه والاورده العميقه. مهم. هذه الحاله المرضيه الان لا تشافى الا بالاعشاب الطبيه والجهود الطبيعيه، وهذا طيب. اعتراف من الطب التقليدي للطب التكميلي. الطب التكميلي هو طب الاعشاب، الطب نعم. البديل. انا عندي اكثر من 100 حاله دوالي تم شفائها بوقت 40 يوم شرط، يعني بكفاله مضمونه. زين. 40 يوم اي دوالي في الساقين، ايش قد ما يكون وزنها، ايش قد ما يكون حجمها، شلون ما يكون التكتل اللي بيها. نعم. تكون متكتله يعني مثل عنقود الرمان او عنقود العنب، او اصلا بس الزراق اللي موجود بالتجلط، وهذا نزل تحت الجلد. هذا بضمانه مكفوله 40 يوم اي دوالي اقضي عليها نهائيا بضمان وكفاله. بنفس الوقت هو اصلا انسداد الاورده العميقه، انسداد الشرايين، عندنا فيديوهات تشير الى هذا المنطق وهذا الكلام بفتحها بدون تداخل جراحي بالاعشاب جميل. الطبيه والجهود الطبيعيه. جيد. بنفس الوقت يحتاج المريض الى رقيه علميه نعم. تسترسل الى المختبرات المختصه نعم. في التحاليل ودوبلر حتى نعرف التجلط هو انسداد او تجلط الشرايين بالاورده بالسطحيه والعميقه، التهاب الاعصاب الحسيه المحيطيه، حتى العلاج يكون صواب لهذا الحاله المرضيه. جيد. إذن عندنا اتصال من صلاح الدين. نور من صلاح الدين، حياك الله يا نور. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. أهلا يا نور، حياك الله. تفضلي. ممكن احكي ويا الدكتور؟ تفضلي وياك يا دكتور، تفضلي. الو، شلونك دكتور؟ عليكم السلام ورحمه الله. تفضلي. انا عندي اثار بالحبوب، اثار بوجهي مال حبوب. نعم. حفر. ومن اي اثر مال حب ومكان اسود. نعم. بزيوان اسود بس. نور تسمعيني؟ نور تسمعين؟ اي عندك زيوان اسود، زيوان اسود. اي احنا هسه طلعنا كريم ان شاء الله تعالى، كريم من افضل الاعشاب الطبيه خاص بالبثور اللي هي البسامير والحفر والاثرات، بضمان خلال اسبوعين اي اثر والمسامات يغلق المسامات المفتوحه، يقضي على الاثار والحفر، يشيل الزيوان والبثرات ان شاء الله تعالى، مكفول طبيا وعلميا ان شاء الله تعالى خلال اسبوعين. ابشري خيرا. اتصل عليه بعد البرنامج ان شاء الله تعالى ويكون ايضاح اكثر. شكرا لك يا نور، تابعينا أهلا واتصل بالدكتور من خلال ارقام الهواتف اللي موجوده اسفل الشاشه. طبعا نذكر عناويننا في بغداد الجديده، شارع الصالونات قرب اسواق الفراشه. ارقام الهواتف موجوده اسفل الشاشه، وهنالك رقم متوفر في الواتساب. نرجع وياك يا دكتور. اللي ما يتوفق نعم. بالاتصال معنا في هذه الساعه نعم. عليه ان يتصل بعد البرنامج او يدز رساله مفصله بحالته المرضيه واحنا نتصل به ان شاء الله تعالى عن طريق المركز. نعم. مركزنا بغداد جديده بجوار افران الفراشه، شارع الصالونات، مركز الطب البديل. دكتور، بعض الاشخاص اللي اعمالهم تكون شاقه، وايضا يعني ممكن يكون شخص اعتيادي لكن عنده مشكله بالفقرات القطنيه وانزلاقات، بهاي الحاله وجدتوا علاج للانزلاق وايضا للفقرات، انزلاق الفقرات وبعض المشاكل اللي تصير بالعمود الفقري؟ هو يعني معروف، يعني متعارف ومعروف يعني بالتواتر. نعم. انه الفقرات العنقيه والقطنيه تعالج بالزيوت الطبيعيه الطبيه وبالاشعه الفوق الحمراء
وتحت البنفسجيه، ولكن هو المساج اصلا من الاعشاب الطبيه. نعم. نحن كفلنا هذا الشيء، كفلنا الفقرات العنقيه والقطنيه كفاله طبيه وكفاله علميه بالقضاء على جميع انزلاقات واوجاع الفقرات العنقيه والقطنيه، حتى الخدر والتنمل. جيد. ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. بنفس الوقت اكو ناس تعاني من السواد اسفل العين، بما انه الاخت اتصلت وايضا حكينا بموضوع الحبوب واثارها على الوجه. هسه احنا اشتغلنا على البشره شغل ممتاز جدا، لانه عندنا جميع انواع الفواكه سوينا لها استخلاص، وجميع الاعشاب الطبيه والزيوت الطبيعيه. اشتغلنا على البيلينج. عندك اتصال. احمد طالب من ذي قار، عندنا اتصال. تفضل. دكتور تفضل يا احمد. شلونك استاذ؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا تفضل وياك الدكتور. تفضل. استاذ بس على مود موضوع الحبة بالوجه والكلف والنمش، نريد اكو علاج يعني مبيض للوجه. نعم. اسمعني، احنا قلت لك البشره عندنا بيلينج، هو هذا بيلينج، فاشتغلنا عليه بلانكزيوان. يعني عندنا تركيبه كريم تشيل هاي الاثرات والبثرات والنمش والكلف والسوادات، وبنفس الوقت هي مغذيه مرطبه، تسوي نضاره بالبشره. هذا كريم من افضل الاعشاب الطبيه والزيوت الطبيعيه باشراف خبراء مختصين من جامعه بغداد، وانا اشرف على هذا الامر ان شاء الله تعالى. فاتصل بي بالبرنامج وابشر خير ان شاء الله تعالى. اتصل بعد البرنامج وان شاء الله راح تقدر تتواصل ويا الدكتور، واكو توصيل الى المحافظات دكتور. نعم. عندنا عفوا ما ذكرنا، عندنا نعم. خدمه توصيل لكل محافظات العراق. طيب. عندنا خدمه توصيل لكل محافظات العراق، واي انسان ما يتوفق بالاتصال يرسل لي رساله وانا اتصل به على اي حاله مرضيه، على اي استشاره، حتى اذا ما يريد يراجعني، اي استشاره انا اجيب عليها ان شاء الله، تكليف الشرعي هذا. خير ان شاء الله. دكتور اريد اتحدث عن التهابات المفاصل والسوفان. نعم. يا ترى هل هنالك علاج بالطب البديل؟ وصلتوا والله الى عندنا علاج فيديوهات الان، اذا سعنا الوقت نعرض حالات شفاء السوفان. نعم. والتهاب المفاصل اللي هو ما فيهم الرثوي، المفصلي، الدموي، اليسار بانواعه، يعني التهاب المفصل العام. عندنا حالات شفاء عدد كبير جدا، لان هو الاعشاب الطبيه اصلا هي تعالج التهاب المفاصل جميل. اساسا يعني. نعم. احنا تحدثنا بدايه الحلقه دكتور عن الروماتيزم الرثوي عفوا، لكن ما تحدثنا عن علاجه في طب الاعشاب. علاجه هو راح يكون على شكل زيوت طبيه وكبسولات او شرابات عشبيه طبيعيه طبيه. نعم. تؤدي الى ماده الكولاجين اللي هي بالمفصل، تعيدها وتعالج الالتهاب او التيبس، وبعدها ان شاء الله تعالى فتره 3 شهور الى 6 اشهر، بس هي 3 شهور يعني يصير عندنا ناتج فوق ال 70%. الطقطقه برجليه تروح، الحركه تصير طبيعيه، لان تعاد الماده الهلاميه اللي هي كولاجين بالمفصل بالكاهل الحركي، وبعدها يتحرك طبيعي جدا ان شاء الله تعالى. اذا يريد يكمل 3 اشهر كان افضل. وهذا عندنا يعني اثبات، عندنا فيديوهات موثقه ان شاء الله بشفائها من عده محافظات، من الديوانيه عندنا امراه، وعندنا رجل، عندنا من الناصريه، عندنا من البصره، عندنا من منطقه مندلي، من ديالى عندنا كثيرين. جيد. عندنا حالات شفاء عديده والله، بس ما يستطيع الوقت نعرضها، نعرض واحده واحده ان شاء الله تعالى. ان شاء الله ان شاء الله. طيب دكتور، نتحدث عن موضوع القرحه في المعده والتهاب الاثنى عشري، هل هنالك علاج بالاعشاب لو يعني حال مثل ما نقول العلاج الكيميائي؟ لا، هو الطب التقليدي يعني هي هذا السعه الموجوده عنده هذه، ما عنده تقصير، بس هي السعه الموجوده هذه. نعم. سعه الطب التكميلي اللي هو الطب العشبي سعه مفتوحه المجال، واسعه الطي. جيد. العلاج بالاعشاب الطبيه علاج واسع. يعني انا اشتغلت فيه صار لي 27 سنه اعمل بهذا المجال. نعم. بعد تخرجي سنه التسعينات، عملت من التسعينات لحد هاي اللحظه انا اعمل بهذا المجال، وقسم دايكفروم مختبر كيمياء نباتات. نعم. ومستخلصات. علاج القرحه الاثنى عشر وعلاج القولون هو سائد في العالم، مو بالبلد بالعراق، سائد في العالم. نعم. عندك اتصال؟ عندنا اتصال. نعم. تفضل. الو تفضل قلبي. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضل. مرحبا كلام الدكتور. وياك تفضل. الله يحفظك. عندي والدتي عندها سوفان بالفقرات العمود الفقري. نعم. سوفان فقرات العمود الفقري. نعم. نعم. عندنا نعطيه 90 علبه كولاجين سي اتش الفا، ونعطيه زيت خارجي يستعمل 3 اشهر الى ان يتم بعد الاشعه او الرنين، حتى نسوي ايضاح كونتراست،
ونشوف السوفان ان شاء الله تم تغليف هذا الكاحل او الفقره الغضروف الانزلاقي هذا اللي هو متآكل، يتم ان شاء الله ترميمه باذن الله تعالى، وبعدها تعيش بصحه وسلامه ان شاء الله تعالى. هذا العلم، هذا الحكي والعلم مكفول علميا وطبيا. كل علاج انا حكيت عنه نعم. انا اضمن كفالته علميا وطبيا، اضمن كفالته بضمان. يعني القرحه ال12، القولون المتقرح، التهاب المعده، القولون العصبي، الروماتيزم، المفاصل، الصدفيه، التهاب اللوزتين، نعم. كلها عندنا بفيديوهات موثقه وكلها مكفوله علميا وطبيا. اي انسان يقول اخذت علاج ما تعافيت انا مسؤول عن هذا الكلام. جيد. نذكر احبتنا المشاهدين ارقام الهواتف موجوده اسفل الشاشه، وايضا عنوان المركز في بغداد جديده، شارع الصالونات قرب افران الفراشه. نعم يا دكتور، نكمل حديثنا عن القرحه وايضا نعم. التهاب الاثنى عشري. القرحه يعني هي مو قضيه سهله او قضيه حكي او مثل عندي قرحه وانتهت. القرحه لها اضرار ولها الام واذى معين، يعني نعم. لا يقدر يشبع ولا يقدر يجوع. صح. لان هي مشكله، يعني هي بيت الداء هي المعده، اصل الامراض. فاذا كان المعده هي المصابه فكيف هو هذا يعني مسؤوليه الجهاز الهضمي هي المعده، مسؤوليته الرئيسيه. فاحنا اهتمينا اهتمام تام بالطب التكميلي اللي هو الطب البديل، طب الاعشاب، بعلاج قرحه الاثنى عشر، قرحه المعده، القولون التقرحي، قرحه الامعاء بشكل عام، تهيج القولون، التهاب بشكل عام. انتبايوتيك هذا من قبل الاعشاب الطبيه، ومن فضل الله جل وعلا تم شفائها تماما، وعندنا حالات شفاء فيديو ان شاء الله، فيديوهات شفاء ان شاء الله نعرضها اذا سعنا الوقت او الحلقات المقبله ان شاء الله تعالى. وعلاج القرحه والقولون مكفول علميا وطبيا بضمان ان شاء الله تعالى. طيب استاذنا العزيز، احب اتحدث وياك عن موضوع مهم اللي هو الصدفيه. يا ترى اكو علاج نعم. للصدفيه لو؟ الصدفيه مو حاله مرضيه، الصدفيه هي اختلال وظيفه من وظائف الكبد. نعم. فنحن نسترجع الحويصل المراريه الى وظيفتها الطبيعيه، ونتم استرجاع هذه الانزيمات الافرازيه الى الوظيفه الطبيعيه، تتم علاج الصدفيه. عندنا صدفيه الان كم فيديو حاله شفاء من دياله ومن الحله ومن بغداد ومن الموصل، ومضمون ومكفول طبيا وعلميا بضمان. علاج الصدفيه مضمون 3 اشهر، اي صدفيه ما تبقى عندها. طبعا احنا الفيديو اللي شفناه عن علاج الصدفيه كان. نعم. نعم. شلون يكون نوعها مكفول ومضمون، وكل امراض الجلديه بشكل عام يعني مكفوله، الحكه، الهرشه، الاكزيما، نعم. الامراض الزهريه الاخرى كلها مكفوله طبيا ان شاء الله تعالى. جيد. ايضا دكتور، ما حدثتني عن السمنه، العلاج يا ترى نقدر انه بخلال فتره وجيزه انه الفتره اللي يعمل عليها عفوا نعم. بالعلاج الطب، العلاج التنحيف، ايش قد ممكن تكون الفتره دكتور؟ الشهر الاول انزله من 8 الى 10 كيلو. جيد. بدون اسهالات، بدون ادرارات، بدون جيد. بدون بدون انه وجهه يورد. بدون اعراض جانبيه. لا ماكو اعراض، لانه هي اعشاب طبيه مدروسه علميا. احنا نعمل على تنظيم الغدد وغلق الشهيه، فيبدا الجسم ينحف. جيد. بنفس الوقت اول ما نشتغل على تنظيم الغدد، تنظيم الهرمونات، نعم. بعدها مع التنظيم يكون اكو ماده منحفه حارقه للشحوم والدهون، عن طريق الادرار الطبيعي يتم تنزيل هذا الوزن بطريقه امنه سليمه ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. اذا مشاهدينا الاعزاء، خلونا ننتقل الى فاصل نشوف بهذه الحاله او حاله الشفاء الاخرى، وبعدها نرجع وياكم. خليكم ويانا. نعم، أنا أبو رياض الساعدي من مدينة الصدر. أشكو من غدة درقية صار 25 سنة، فراجعت عدة أطباء فقالوا إلا عملية جراحية، وأنا رفضت العملية الجراحية. فراجعت الخبير الأعشاب الطبي صلاح الحكام، وإن شاء الله انشفيت من المرض. وهاي التحاليل قبل سنة، وهاي التحاليل مالي اليوم إن شاء الله اتشافيت بفضل الله ورسوله. دكتور شو يحتاج له برياض بعد؟ والله الرياضة الغدة عندنا طبيعية الآن، تي 3 وتي 4 وتي اس اتش كلها طبيعي، بعد ما يحتاج أي شيء. اللهم يعافي كل مريض. بسم الله الرحمن الرحيم. كنت أعاني مرض التهاب البروستات المزمن، حيث راجعت عدة أطباء ومعشبين ولم أجد نفعا. راجعت الدكتور صلاح الحسني، وصف لي وصفات، أخذت الوصفات ب3 وجبات، بالرابعة شفيت شفاء تاما والحمد لله والشكر. وكان ابني حسين يعاني من مرض الصدفية
والآن تحسن وضعه والحمد لله. أشكر الدكتور صلاح الحسني على ما قام به من عمل. أخوكم أبو حسين من محافظة كركوك. رجعنا وياكم محبتنا المشاهدين بعد ان شفنا هذا الفيديو. ما شاء الله طبعا دكتور شفنا حالات شفاء للغده الدرقيه وايضا البروستات. الغده الدرقيه دكتور احنا المتعارف عليه انه من خلال العمليات الشافه، يعني يحتاج لها عمليه. انا من الناس اقاربي اكو عندي اعرفهم من اقاربي سووا عمليه من اجل انه يشيلون الغده الدرقيه. الغده الدرقيه غده نعم. مسؤوله عن تحكم طول وعرض الانسان، يعني نعم. بها تي اس اتش، تي 3 تي 4. هذه المسؤوليات مسؤوليه الثايروكسين اللي هو مسؤول عن خفقان القلب، جهوز العينين. نعم. مسؤوله عن وظائف كثيره في الجسم. على الانسان ان يراجع فحص الغده الدرقيه كل 3 اشهر، لانه بالسمنه وبالنحافه هي مسؤوله، بالخفقان مسؤوله، جهوز العين مسؤوله، بالمفاصل مسؤوله، عن الخمول مسؤوله، النحول مسؤوله، مسؤوليات كثيره كبيره. نعم. الغده الدرقيه فلها وظائف عديده. فهذا التي اس اتش الفحص ماله هو التي 3 نسبه الثايروكسين. مر الطبيب نعم. الاختصاص ان يقول لك عندك نقص في الثايروكسين، او عندك مثلا خمول او زياده افراز عندك. دكتور معنا اتصال ابو عباس من العماره. حياك الله ابو عباس. السلام عليكم حبيب قلبي. وعليكم السلام اهلا وسهلا بك. ممكن اقدر شوي دكتور؟ تفضل. وياك تفضل الدكتور تفضل. السلام عليكم دكتورنا. عليكم السلام ورحمه الله. تفضل. العفو دكتور، انا من الثعلبه، اكو اسمه علاج ما شيء؟ لا الثعلب مضمون مكفول. انا ارجع لك شعر الثعلبه لو صار لها 10 سنوات خلال 15 يوم وراح ترجع مره ثانيه تتصل على البرنامج تقول نعم هذا شعري طلع. اي والله دكتور شوي اعاني من عتاب ذاتنا كلش. اي بضمان، انا احكي لك بضمان مكفول. الثعلبه بانواعها، داء القراء، داء الحيه، مشاكل الشعر بانواعها، بالذات داء الثعلبه او داء القراء مضمون ومكفول علميا وطبيا خلال 4 اسابيع، من اسبوعين ل 4 اسابيع كل شعر طلع هي ان شاء الله تعالى. بضمان ان شاء الله. وين بلا زحمه؟ عفوا؟ العفو، عنوانكم وين بلا زحمه؟ بغداد جديده. العنوان بغداد جديده، مجاور افران الفراشه، شارع الصولونات، مركز الطب البديل. شكرا جزيلا دكتور. بغداد جديده، مجاور افران الفراشه، شارع الصالونات. مركز الطب البديل. مركز طب البديل. طبعا انقطع الاتصال. احبتنا المشاهدين ذكر بارقام الهواتف اللي موجوده اسفل الشاشه، والعنوان اللي هو بغداد جديده، شارع الصالونات، مجاور افران الفراشه. دكتور نكمل حديثنا عن الغده الدرقيه حتى بعدها نتحدث شوي عن الثعلبيه. الغده انا عندي تقريبا 100 فيديو حاله شفاء غده. عندي الاستاذ الاخ مسؤول مؤسسه السجناء السياسيين في العماره والبصره اللي هو سيد علاء ابو حيه. الان الحمد لله عندي من الشخصيات المرموقه المعروفه عدد كبير بشفاء الغده، عنده غده سامه. عدد كبير من الشفاء الغده الدرقيه الهوائيه والسامه بنفس العلاج تشافى ان شاء الله. يعني اقصد مو نفس الماده تغير، نعم. بس بنفس الوقت تعافى الغده الدرقيه الهوائيه والسامه. طيب. هذا مكفول عندنا مضمون طبيا. كذلك البروستات اللي الان العالم شافت على البروستات شلون ما يكون التضخم مالها، شلون ما يكون التهابها، بضمان وكفاله بشفائها ان شاء الله تعالى. الجهاز البولي بشكل عام يعني اقصد عليه. طيب دكتور، بالنسبه لمرض الثعلبيه هو ناس او شباب بالاخص يعانون انه فتره طويله. اثبتنا هذا العلاج وعندنا فيديوهات يعني لثعلبه مستعصيه. عندنا نعم. الاخوان من دياله او من اليوسفيه سافر الى لبنان، الى ايران، الى سوريا، واحد راح الى كوريا، حتى مساله كوي يعني كاويه. بعدين انا خلال 8 اسابيع رجعت له كل شعره، حواجبه، لحيته، شعره رجعت له اياه. والاخ موجود عندنا فيديو له ان شاء الله. والاخ الاخر كذلك هم سافر لدول اخرى، هم رجعنا له حواجبه ولحيته وشعره تماما ان شاء الله تعالى. نعم. هذا مكفول عندنا. فقط الثعلبيه لو اكو بعض الاشخاص كل مشاكل الشعر، حالات نفسيه عندنا احنا شامبو محلول. معنا اتصال دكتور. تفضل. الو تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ممكن اتكلم مع الدكتور؟ تفضل. وياك الدكتور. دكتور عندي والدتي عندها سوفان بركبها. نعم. وما تقدر تقوم وعندها وزن زايد. اي علاج لها مناسب؟ يعني هي مره كبيره بالعمر. نعم. اسمعني، اول ما راح نشوف احنا عمرها ايش قد، ونشوف هذا الوزن الزائد هل هو من الغده الدرقيه او هو من غدد اخرى تؤدي الى السمنه. نعم. ننظم الغدد اذا كان الغدد، ونبدا بالنحافه ان شاء الله تعالى،
وبعدها نشوف المفاصل بدات تسترسل للشفاء حتى نعطيها علاج. اذا ما كمل ان شاء الله تعالى نكمل علاج شفاء المفاصل باذنه تعالى ان شاء الله تعالى. نعم. دز لي رساله مفصله بحاله المرضى وانا اطلع عليها واتصل بك ان شاء الله تعالى واسالها كم سؤال، وانا اكون ان شاء الله برسم الخدمه لعلاج اي مريض ان شاء الله. دوامك شو وقت تتواجد بالعياده دكتور؟ دوامي من الساعه 10:30 الصبح لحد الساعه 6:30 المغرب طول الاسبوع، ما عدا يوم الجمعه دوامي يكون عماره الماس منطقه المنصور مركز مركز الرازي. نعم. عماره الماس المنصور يوم الجمعه من الساعه 3 للساعه 10 بالليل. عماره الماس مركز الرازي منطقه المنصور مركز الرازي. شكرا دكتور. اهلا يا تحياتنا لك. اهلا. طبعا احبتنا المشاهدين نذكر انه الدكتور اللي ما يقدر يتصل به يقدر يبعث له رساله، وبعدها رساله تكون طبعا مفصله بالحاله المرضيه، بعدها الدكتور راح يقوم بالاتصال به او المركز. ونذكر انه ارقام الهواتف موجوده اسفل الشاشه، والعنوان في بغداد جديده شارع الصالونات قرب افران الفراشه. نعم يا دكتور، طبعا هاي مساله المفاصل مساله جدا مهمه ويعاني منها الكثير من كبار السن بالاخص طبعا. العفو اخي العزيز سيد كرار. نعم. عندنا علاج المفاصل احنا اثبت علميا وطبيا لعلاج جميع مشاكل المفاصل، التهاب المفاصل الاي اس ار، تيبس المفصل، الروماتيزم العضلي، المفصلي، الدموي، جميع مشاكل المفاصل. وعندنا علاج دوالي الساقين مكفول ومضمون طبيا وعلميا بضمان يعني. نعم. 40 يوم اي دوالي مهما كان تكتلها بشفاء، انسداد الاورده العميقه، الاورده السطحيه، التجلط الدموي، انسداد الشرايين، عندنا فيديوهات انسداد الشرايين كثيره يعني. نعم. الذبحه الصدريه علاجها خلال 15 يوم مكفول مبصوم بضمان يعني، اي ذبحه صدريه انا اتعهد امام الله اولا وامام نعم. المريض علاج الذبحه الصدريه خلال 15 يوم. يروح يسوي ايكو بعد ال 15 يوم، اذا عنده ذبحه صدريه انا اكون مسؤول. طبعا هو معروف ادنى انه شويه عملياتها تكون حتى خطره. الذبحه الصدريه انا هسه اقريت امام الراي العام والعالم وانا امام يعني على الهواء. علاج الذبحه الصدريه عندي بالرفاع سيد سامي، عندي بجبله، عندي بعد بكربلاء، عندي ذولا 4 خلال هذا الشهر اللي فات. نعم. ذبحه صدريه راح اسوي ايكو اي ذبحه ما عنده. عندي طيب. كمال والدته، عندي نعم. بالورديه، عندي بهذا الشهر تقريبا 5 أو 6 ذبحه صدريه. يعني اللي يعاني من القلب او عنده حالات خفقان ذبحه الصدريه فقط، الذبحه الصدريه اللي هي بالكتله الساعد انسداد شرايين. هذا علاج خلال 15 يوم، يروح يسوي ايكو ودوبلر. اذا بي ذبحه انا مسؤول. جيد ان شاء الله. جميل ان شاء الله. كذلك القولون، كذلك نعم. القرحه يعني علاجها مضمونه، كذلك الصدفيه، كذلك الثعلبه، المفاصل كلها مضمونه، هذا مكفوله ان شاء الله تعالى. نعم. احنا نعمل بالدراسات علميه لان نحن اختصاص في هذا المجال. نحن مو عطاري ولا عشابي، مع احترام العشابي العطارين، نحن اختصاص في هذا المجال، نعمل على مسائل علميه مدروسه علميا. طيب دكتور، بالنسبه للجيوب الانفيه هل هنالك لها علاج؟ نعم. طبعا نعم. اكثر شيء مساله الكوي يصير الحلقه اللي فاتت نعم استخلصت قطره نعم من ماده الكستناء. جيد. وبها بعض الاعشاب الطبيه اللي هي تقضي على الزوائد اللحميه والالياف وانسداد الانف والتهاب الجيوب، مضمونه ومكفوله خلال 7 أيام. السفير السوري الان عندنا رساله له استعمل هذه القطره خلال 3 أيام انفتح خشمه. جميل جيد. الان عندنا رساله له محادثه على الواتساب، اخونا السفير العربي السوري الشقيق استعمل هذه القطره، او ممثل السفير كان يعني بالاحرى بالضبط ممثل السفير نعم. او احد مرافقي السفير استعمل القطره وتم شفاء الحمد لله تعالى. جيد. وعندنا محادثات كثيره عن هذه القطره. عندنا منتج اسمه الماحق. نعم. الان عندنا منتج اسمه راح يسمى قنديل على جبل قنديل. نعم. هذا اسمه تايجر يعني فتشي للرجال، فتشي هذا انا مشتغله بافضل الاعشاب الطبيه وافضل الزيوت، مستخلص يستعمل خارجي، مضمون ومكفول بعلم طبي عالي جدا. جيد. للرجال. جيد. عندنا نعم. ماده تعيد المراه كالباكر للالتهاب النساء الحاد، للترهل، للتضيق الفطريات. هذا مكفول علميا خلال 5 أيام. جميل. من افضل الاعشاب الطبيه. جيد. نعم. طيب دكتور، بنفس الوقت احنا مثل ما شفنا بالفيديو اكو مشكله او مشاكل يعاني منها الرجال بالبروستات. علاجها ايش قد يطول تقريبا؟ البروستات تبدي بالشفاء 6 أسابيع وتصعد حسب تضخمها. اذا كان بس تضخم 6 أسابيع، اذا اكون التهاب ويا التضخم يحتاج ل 6 أسابيع تبدي بالشفاء ان شاء الله تعالى. بعد 6 أسابيع نسوي له سونار للتضخم ونسوي تحليل همتين لليوريك اسيد موجود عنده، الالتهاب هم نشوف عنده يحتاج او ما يحتاج ان شاء الله تعالى. نعم. احنا حتى همين نخلي المشاهد يكون عنده فكره عن الموضوع. تحدثنا بالثعلبيه، ايش قد تطول الفتره؟ الثعلبه انا كفلتها باذن الله تعالى فضلا من الله
كفلنا الثعلبه 15 يوم دكتور الاولى الشعر ويانا يطلع. اتصال سيد محمود. تفضل. حبيبي الغالي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اهلا وسهلا. دكتور الله يسعدك، شلونك استاذ العزيز؟ الله يرعاك، تفضل. الحمد لله. دكتور انا عندي انسداد بالشرايين. نعم. وسوالي عمليه الحمد لله شويه ارحم، بس المشكله الرجل الثانيه ما قاعد تنفتح. نعم. وعندي شويه ضيق بالصدر، يا يوم تريد امر للعياده مالتك فدوى وجهك. اهلا وسهلا بك. دوامي الساعه 10:30 الصبح لحد الساعه 6 المغرب، بغداد جديده، مجاور افران فراشه، شارع الصالونات. الشرايين، فتح الشرايين بكفاله وبضمان طبي. عندنا فيديوهات حاله شفاء ان شاء الله تعالى. ويانا اتصال ثاني احمد من بغداد دكتور. ان شاء الله تعالى بعد البرنامج اتصل بي ان شاء الله. تفضل اخي. اهلا احمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضل. شلونك دكتور؟ شلون صحتك؟ الله يرعاك، الحمد لله. تفضل. والله دكتور عندي هاي قحه وشلبه، صدري ما بيشي، بس شخص هيك بالبلعوم، وهذا صار لي. استعملت علاجات اشكال، من الاعشاب، من الطب، من كذا، من الوصفات، ما جاي تروح. التهاب القصبات الهوائيه. علما انا لا ادخن لا كذا، حتى ما يبارد ما اشرب. لا هي نزله صدريه هذه، يعني انفلونزا وتصير نزله صدريه وبعدها يصير هذا التهاب. تيبس يصير. حاله تجريح، يعني حاله تجريح في الصدر الملعوم. تسمعني؟ سيد محمود اتصال ثاني. اتصال ثاني عفوا. موجود علاجها التهاب الشعب التنفسيه العليا والسفلى، التهاب القصبات، التهاب اللوزتين، التهاب الملعوم، موجود ومكفول ان شاء الله. تراجعني او تتصل بي وعندنا خدمه توصيل نكفل لك هذا العلاج ان شاء الله بضمان. مشكور. اهلا يا مرحبا. اهلا بك. عفوا طبعا نشكر السيد محمود على الاتصال. عفوا عندنا اتصال من السيد محمود. السيد محمود نعم. تفضل. اهلا يا سيد محمود، حياك الله. الله يعزك دكتور، الله يحفظك. نعم. دكتور انا كملت العمليه وقال عندك انسداد الشرايين، الرجلين مالتك اسنانهم وشويه عندك خفقان بالقلب، وانا مشكلتي التدخين، ادخن سيجاره هوايه. احنا نقطع لك اياها ان شاء الله. نعطيك ماده للاقلاع عن التدخين، يخليك بعد السيجاره ما تحبها نهائيا، مضمون هذا. انا رايح اجيك دكتور فدوى لوجهك، بعد ما اقدر يعني شويه الالم اخذني. نعم. وانا عمري 63 عام. نعم. هاي هسه صارت عندي، وإن كان العمل مالي كله وقفه. نعم. كله وقفه العمل مالي، فقالوا تاثر عليك، خاف عندك دوالي، خاف من خلال المراجعات قال عندك انسداد. فبعد ما قدرت هسه حتى والله امشي على عوجيه واتعب افحص ما اقدر، رجلي تشكل. انت من تجينا ان شاء الله تراجعنا نعطيك ان شاء الله. ان شاء الله تعالى راح ابقى على الله وعلى مقامك الكريم. انا قريت الاعلام بالتلفزيون وقاعد اتابعك يعني حاليا. اهلا وسهلا بك. اهلا يا مرحبا بك. وابشر خيرا، ابشر خيرا ان شاء الله تعالى. ابشر خيرا. دليتك معجنات الفراشه شارع صالونات. نعم. ابشر خيرا، ابشر خير ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. نعم. نشكرك سيد محمود. اهلا بك يا مرحبا. طبعا حبيت باكر اي وقت تجي انا هذا موجود، بس يوم الجمعه استراحتي، والجمعه اداوم الساعه 3 العصر في عماره الماس المنصور مركز الرازي. اما كل الايام الباقيه شارع الصالونات مركز طب البديل بجوار افران فراشه. ونذكر ايضا احبتنا المشاهدين مره اخرى بارقام الهواتف الموجوده اسفل الشاشه، وهنالك رقم مخصص للواتساب، ومثل ما ذكر الاستاذ العنوان بغداد جديده شارع الصالونات قرب افران الفراشه. نعم يا استاذ، نرجع مره ثانيه استاذ العزيز عن موضوع التدخين. مثل ما تحدث الاخ، هذه مشكله يعاني منها المدخنين، منتجات اكو يستخدموها لكن بدون نفع، يعني ممكن ان يترك اسبوع بعدين يرجع. احنا عندنا فيديوهات اللي قطعوا التدخين، الاقلاع عن التدخين كثيره. عندي ابو حيدر من الكوت، ابو حسن كان يشرب 4 باكيتات، الان عندي واحد من منطقه كيش اللي هي الحله، منطقه اثريه هذه، قطع التدخين خلال 3 ايام. عندي ولد من الموصل، عندي ولد من كركوك، عندي كثيرين والله اكثر من 6 7 الان اقلعوا عن التدخين بهذا العلاج ان شاء الله. وهذا العلاج بنفس الوقت يشيل التسمم بالنيكوتين. اتصال استاذ من عبد الكريم. تفضل. تفضل يا عبد الكريم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. شلونك دكتور؟ اهلا وسهلا. زين ان شاء الله. الحمد لله. تفضل دكتور عندي استفسار، عندي نسيبي بحساسيه مزمنه ومتأذي الى حد كبير يعني. حساسيه جلديه؟ اي حساسيه جلديه والله، هو من اهل الدوز، متأذي بشكل رحمه على ابوك، ما حتى الايران راح.
اكو هرشه بها هرشه؟ اي هسه خابرني من الدز هو متاذي الى حد يعني رحمه على والدك، حتى الإيرا راح وما يصير له اي علاج. لا ان شاء الله ابشر خيرا. يعني الحساسيه انا اطفي له الحكه مالتها خلال 5 ايام نهائيا. 5 ايام ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. شو وقت اجيك؟ اي وقت، انا داوم الساعه 10:30 الصبح لحد الساعه 6 المغرب يوميا كل يوم بس الجمعه. اي نعم. بغداد جديده؟ بغداد جديده مجاور افراد الفراشه شارع الصالونات مركز طب المدينه. شكرا جزيلا. اهلا بك اهلا. ممنون. اهلا بك اهلا. طبعا نذكر احبتنا المشاهدين اللي ما يقدر يتصل ممكن يبعث رساله مفصله بالحاله المرضيه للدكتور وانا بعدها يتصلون به. نعم يا دكتور نرجع مره ثانيه. اللي ما توفق بالاتصال يدز لنا رساله على الواتساب او على تليفوناتي واحنا نتصل به ونستفسر حالته ونرسل له العلاج ان شاء الله، وعندنا خدمه توصيل لكل محافظات العراق ان شاء الله تعالى. نعم استاذ، طبعا مساله الاقلاع عن التدخين وايضا الاقلاع عن الكحول. اي موجوده. تشمع الكبد. نعم. تليف هذا كله مضمون مكفول عندي انا هسه ان شاء الله. الحلقه الجايه راح اطلع تشمع وتليف الكبد اللي هو اسبابها عده اسباب سد الكبد. بها شفاء تام ان شاء الله. تليف وتشمع الكبد مضمون ومكفول طبيا وعلميا ان شاء الله بضمان يعني. نعم ان شاء الله. حصل مراره، حصل كليتين، اتصال امراض السكر. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضل. تفضل. دكتور انا عندي قولون والله. قولون ابشر خيرا. تفضل. اي والله قولون. يعني انتفاخ وغازات انتفاخ وغازات. نعم. اي والله. حموضه حرقه اكو؟ نعم. ابشر خيرا ان شاء الله. اعتبره خلال 10 ايام ما عندك قولون ولا عندك انتفاخ ولا حموضه ولا غازات بضمان وكفاله ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. يعني اقدر اجيك العياده؟ نعم. بغداد جديده مجاور افراد الفراشه شارع الصالونات مركز الطب البديل. معنا اتصال اخر ايضا. الو تفضل. تفضل. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. تفضل. شلونك دكتور؟ الله يرعاك الحمد لله شكرا لله. الله يحفظك دكتور. انا عمري 43 سنه. العمر كله عافيه ان شاء الله. تفضل. اي الله يحفظك. عندي ضمور عضلي شلل يعني من الطفوله وهسه عندي ضغط يعني كلش قوي. الطفولي تعذر منه بس الضغط اوخر لك اياه باذن الله تعالى. بس سوي لي تحليل لبد للدهون الثلاثيه LDL ونشوف الHDL النافع والضار ونشوف الكوليسترول دهون ثلاثيه نشوف هذه الاضرار وانا اقيم خدمتك ان شاء الله تعالى اخلصك من الضغط نهائيا ان شاء الله تعالى. يعني اسوي لك نفتح عليه قبل لا اجيب. نعم. دكتور؟ ومن توصل من المختبر اعطيني انا احكي وياه. خابرني انا احكي وياه المختبر. على هذا الهاتف؟ اي نعم. شكرا دكتور. اهلا بك. شكرا لك. طبعا ذكر احبتنا المشاهدين بارقام الهاتف الموجوده اسفل الشاشه وايضا عنواننا في بغداد جديده شارع الصالونات قرب افران الفراشه. دكتور، موضوع اللي تحدث به الاخ عن الحساسيه، حساسيه الجلد. نعم. هذه علاجها مثل ما ذكرتي يدوم 5 ايام. الحساسيه نعم، الحساسيه بها انواع عديده، بس هي الحساسيه احنا الهرشه اللي اكدنا له قلنا له هرشه، الهرشه احنا خلال 5 ايام نخر فيها ان شاء الله تعالى نهائيا. ما تبقى عنده سؤال. الامراض الجلديه علاجها كله مكفول ومضمون ان شاء الله تعالى، كصدفيه كاكزيما امراض زهريه اخرى ان شاء الله تعالى. امراض البواسير والناسور مكفول مضمون. البواسير بانواعها دمويه هوائيه. دكتور عفوا عدنان. تفضل. الو يا عدنان. عليكم. عليكم السلام. تفضل. لك احكي الدكتور. وياك الدكتور. تفضل. باقي كلمات الدقائق شلون انا فرع بالديوانيه لو قبل اجي في بغداد. لا بغداد جديده بجوار افراد فراش شارع الصالونات. يعني ما عليك في الديوانيه مثل. لا عندنا خدمه توصيل للوسط يجيبوا لك اياه لبيتك، بس نشخص حالتك تدز لي رساله مفصله بحالتك المرضيه وانا اتصل بيك وبعد التشخيص ان شاء الله ندز لك العلاج. رحم الله والديك. اهلا وسهلا بك يا مرحبا. تحياتنا لك. الفطر وامراض الشرج والناسور والبواسير الهوائيه والدمويه عندنا كريم مرهم بدل بروكتو هيل. اشتغلنا بروكتو هيل طبي نباتي مضمون ومكفول بضمان لعلاج البواسير الهوائيه والدمويه والفطر. طيب استاذ يعني ما تعود هذه انه البواسير ما تعود مره ثانيه؟ ما ترجع بعد، هي شفاء ان شاء الله. هذا شفاء. جيد. القولون سبب هذه البواسير هو الامساك المزمن الزحير بالامساك، فنحن
نعطي العلاج ونعطيه شراب داخلي ينشط وظائف الهضم، نعم، ينشط كسر الخمول ويشغل قناه صفراويه، وبعدها المرهم وياه ان شاء الله يتم الشفاء باذن الله تعالى. طيب هو ابو البواسير يكون يعاني من القولون اكيد بنفس الوقت؟ اكيد قولون وامساك ومشاكل عنده بالجهاز الهضمي. نعم. سبب البواسير هو القولون والامساك، السبب مالته الرئيسي عدم اكل الالياف والخضار. نعم. يعني الكثير يعني ما يتغذى الخضار، كثير في وجبات طعامه ما ياكل خضره. الخضره هي الياف تساعد وتنشط الجهاز الهضمي، وتعتبر هي من الفيتامينات والمعادن وترفع الجهاز المناعي. نعم. فعلى الانسان بكل وجبات طعام ان ياكل خضره. طيب ايش قد تطول فتره العلاج من البواسير؟ البواسير عندنا 10 ايام، اي بواسير 10 ايام ان شاء الله. 10 ايام. اي نعم. والمرض الناسور؟ الناسور لا 40 يوم. شويه تطول اي لانه هذا في الاعماق يحتاج وقت. جيد. زين ما بها اعراض طبعا جانبيه؟ لا في كفاله مضمونه ان شاء الله تعالى، بدل الاعراض الجانبيه نقول له احنا علاجك مضمون، احنا نكفل ان شاء الله تعالى. جميل. طيب يا دكتور تحدثنا عن موضوع الحساسيه لكن ما كملت حضرتك لان اجانا اتصال وقطعنا الموضوع. احنا اتفقنا الحساسيه اللي هي عندها بهرشه عنده خارجيه. نعم. 5 ايام تضيع عنده الهرشه بعد نهائيا يصير انسان طبيعي. اكو حساسيه اسمها الشرى. كذلك همتين وجبنا على ان شاء الله تعالى. عندنا حساسيه قصبه ربويه، حساسيه جيوب، حساسيه الطلع، كل انواع الحساسيه ان شاء الله علاجها موجود ان شاء الله تعالى. طيب الحزام الناري يا دكتور موجود ان شاء الله علاجه ان شاء الله نعم تعالى. الكثير يعانون منه انه شوي يتاخر. يعني هو نسبه مو الكثير، نسبه الحزام الناري. الان العلاج كثر عندنا صدفيه، كثرت عندنا بالعراق هوايه دواء للساقين، قرحه القولون. فالحمد لله الله وفقنا ان شاء الله بعلاجهم وامن بسلامه ان شاء الله تعالى. طيب دكتور موضوع اخر بما انه احنا دخلنا بعد بالصيف وشويه الجو صار حار. نعم. موضوع التعرق يا ترى اكو له علاج؟ التعرق المفرط يكون عندنا كريم للتعرق الغزير، وعندنا اصلا اذا كانت حاله مرضيه فقدان معادن نعم للتعرق الغزير عندنا نبته او نبتين خاصه بالتعرق الغزير، منع التعرق الغزير ان شاء الله تعالى. وهذا المعدن يعتمد على التعرق الكثير اذا فقد الجسم، فاحنا نعيد لنشاط المعدن هذا ان شاء الله تعالى وينتهي التعرق الغزير عنده. ايش قد طبعا تطول مده؟ مدتها 4 أسابيع ان شاء الله تعالى كاعاده معدن للجسم، كعمل المعدن يعني عمل المعدن حتى يرسل المعدن الوظيفه اللي يقيم بها بمنع التعرق يحتاج 4 أسابيع. اما ككريم مانع تعرق مو مانع تعرق، يقلل افراز التعرق، لان التعرق هو حاله افراز المواد النتنه من القلب بالنسبه للابطين. هذه حاله صحيه وحاله ايجابيه. ما يجوز غلق الابطين تماما، لان هذه الفضلات يجب ان تخرج برا. نعم. الله جل وعلا على خلق عظيم جعل هذه المسامات مفتوحه حتى تخرج هذه النتوء والفضلات من هذا المكان. بس احنا نقلل الافراز حتى يصير ضمن السايز الطبيعي، ضمن السيستم الطبيعي، النظام الطبيعي. اشكرك استاذ طبعا الخبير الدولي الاستاذ صلاح الحسيني. وصلنا الى الحسني عفوا، وصلنا الى ختام حلقتنا لهذا اليوم. احبتنا المشاهدين نذكر بعنوان مركز بغداد جديده شارع الصالونات قرب افران الفراشه. وصلنا لكم لختام حلقتنا لهذا اليوم، انتظرونا وحلقه اخرى، مع السلامه.